صاحبي عندي واحد المشروع على بالك، اين نبحث لي باش ندير واحد ال projet راس مال 1 مليون ولا برك، نجيب واحد les produits تاع les cosmétiques وندورهم. الا كنت لسانك خفيف ويديك خفاف وكنا ندورو غاية ونجحنا هذا ال projet، على بالك بلي نبي بزاف دراهم على بالك. شايا صاحبي شك تقول؟ هادو الافكار mais راهم يجوك صاحبي مين؟ يا ودي خطيك صاحبي خطيك، روح دير طابله تاع دخان ولا دير طابله تاع les jouets ولا هذا. من جوك هادو l'imagination هادو؟ خلينا من هادو، خلينا، ما تستقلكش ما تستقلكش، انا نقول لك ما تستقلكش، تخسر دراهمك في باطل وخلاص. واش كي كنت راك تفرج هذوك ال motivation تاع اليوتيوب هادو اللي راهم يجوا موتيفو، ديرش عليهم هذوك صاحبي، ما ديرش عليهم. واش كي كنت ماكش ترقد بكري، شكيتك انت الوقت اللي ال moment لازم ترقد فيه بكري في الليل راك تظل تتفرج اليوتيوب. خطيك صاحبي خطيك خطيك خطيك، هاك هاك حط كرعيك في مية باردة، هاك حط كرعيك في ما بارد. شو هذا؟ من جبت هاد الافكار صاحبي؟ على بالك خدمتها لي على بالك. على بالك ما شكيتش ينجح على بالك، c'est vrai c'est vrai. ما شكيتش ينجح بصح على بالك كون ينجح لنا غادي نفتحو حانوت، غادي نكبروا المشروع تاعنا، غادي نشرو حانوت بعد ما نكونوا نخدموا برا، يولي عندنا حانوت كبير ونشرو دار نشرو طوموبيل. ثاني دروك ثاني عاود وليت لي لا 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 صوالح. ها ثاني نعاود نروح نجيب لك ثاني قرعه ما باردة واحدة اخرى. شوف déjà مابقاش فيها بزاف، ثاني نروح نجيب لك قرعه ما باردة ثاني واحدة اخرى ونفرغ لك على كريك. مالك يا صاحبي مالك؟ كون نروح نفتح طابله تاع دخان بركاك. لا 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 خلاص خلاص، لا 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 حبس حبس خلاص، c'est bon c'est bon. واه c'est vrai على بالك انا l'imagination تاعي راهي هاربه شوية برك. c'est vrai.